بسم الله الرحمن الرحيم. ينظم الاتحاد المغربي للشغل بشراكة مع سفارة دولة فلسطين تخليد هذا اليوم الذي يناسب الذكرى 77 للنكبة. النكبة وهو اليوم الذي هجر فيه الفلسطينيون في سنة 48 وسلبت منهم أراضيهم، واليوم نعيش وكلنا مع الشعب الفلسطيني ما يقع في قطاع غزة من تقتيل وتهجير وإبادة عرقية أمام تفرج المجتمع الدولي. وللأسف فالطبقة العاملة المغربية دائما اصطفت إلى جانب عمال وشعب فلسطين، دائما شاركت في جميع المبادرات النضالية من أجل الوقوف إلى جانب عمال وشعب فلسطين، وكذلك في جميع المنتديات الدولية نقف ونخلد ونرفع عاليا صوت الإخوان ديالنا في فلسطين. ولنا موعد إن شاء الله في جنيف يوم 7 بمناسبة انعقاد المؤتمر الدولي للعمل اللي تحضروا جميع الحكومات وجميع أرباب العمل وكل النقابات على الصعيد العالمي. نخلد يوم خاص بفلسطين، وكذلك المدير العام لمنظمة العمل الدولية سيعرض علينا تقرير حول الأوضاع داخل الأراضي الفلسطينية اللي بالطبع سنناقشه ونزكيه، ونؤكد مرة أخرى أن الطبقة العاملة المغربية بجانب عمال وشعب فلسطين، وبدون شك سيكون النصر حليفهم إن شاء الله. أنا الدكتور أحمد أبو هولي، عضو اللجنة التنفيذية لمنظمة التحرير الفلسطينية، رئيس دائرة شؤون اللاجئين. يعني في هذا المقام العظيم، هذا الموقع التاريخي من مقر ومتحف اتحاد المغرب للشغل، نقول أن إحياء ذكرى النكبة 77 تأتي من هذا المكان لتعلن أولا تمسك الشعب الفلسطيني في أرضه وبتقرير مصيره، وفي حق العودة والتعويض واستعادة الممتلكات، ولتضامن جلالة الملك والشعب المغربي وكل القوى وعلى رأسها الاتحاد المغربي للشغل أنهم يرفضون التهجير ويقولون للعالم بصوت واضح كفى مجازر، يجب الضغط على حكومة الاحتلال لوقف إطلاق النار وإدخال المساعدات والإغاثة وإعادة الاعتمار، ولنحيي معا إحياء ذكرى النكبة 77 التي جاءت تحت عنوان واضح: لن نرحل وستبقى فلسطين الفلسطينية. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في قناة أشكاين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد في الحين. إذا عجبكم المحتوى بارتاجيوه مع أصدقائكم، ولمزيد من الأخبار تيليشارجوا تطبيق أشكاين من بلاي ستور وأب ستور.